Salut يا جماعة، شنو أحوالكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديدة. Donc اليوم باش نعمل لكم une vidéo haul نتاع حوايج bébé. Donc حطيت لكم sur Instagram المرة اللي فاتت est-ce que ça vous intéresse ولا لا باش نعملوا haul حوايج bébé، vu que تويكا جاي عيد و à part حتى العيد، معناها جاي الصيف و c'est sûr معناها باش نبداو نشريو تويكا حوايج الصيف نتاع الصغار. وكانكم نتوما كيفي، انا كل ما نخرج باش نشري حاجة لروحي نشري حاجة لليليا ونروح حسيلو. Bon، هذوما على حكايات شريتهم كيما نقولوا احنا عندهم شهر التالي هكاكا حسيلو، à partir معناها مش باش نوخر ياسر، نوخر بيكم شهر هكا ولا شهر ونص هكاكا. Voilà، donc يلا نبداو. Donc اول حاجة باش نوريها لكم، انا مشيت ل Zara ولقيت عندها des pulls، خديت ليلي مراول نتاع كل يوم، donc des pulls de tous les jours. نلقاهم اسواهم ماهمش غاليين. Donc فما ب 12، فما ب 16 و 15 وفما ب 22، حسيلو تحفونين. Déjà كي تدخل انت Zara، انا نمشي ل Zara نتاع Tunisia Mall، donc كي تدخل تلقاهم في الوسط، معناتها في هذاك البون اللي في الوسط. خدت لها ثلاثة مراول انا للصيف هكا بتاع كل يوم، احلاهم عجبوني. خدت لها هذايا فيه قطوسه هكا من تالي، حسيت عجبني هكا من donc توا ناخذ لها taille 2 3 ans comme ça. شنو تحب؟ نحي هذه. ناخذها taille 2 3 ans comme ça، déjà تويكا معناها يبدا مفرهد عليها وكل شيء، وتنجم تلبسو معناتها الصيف كامل وحتى تكشي الاول شتاء نتاع عام الجاي، معناها ما نقعدش نلبسهم. تنجم حتى عام الجاي معناتها حتى كان قديم ولا حاجة لبسوها في الدار وكل شيء. Donc خذيت لها المريول هذاك، والمريول هذا عجبني على الاخر زاده، هكا فيه les volants في اليدين، ما فيه شيء من تالي، donc simple. هذايا مش محطوط عليه السومي، يظهرلي هذايا ب 20 ولا ب 22. Donc كيف كيف taille 2 3 ans. المحل راهو Zara les tailles نتاعها كبار بالكدا بالكدا. ليليا المراول والسراول اللي خدمهم عند Zara تلبسهم تشبع فيهم معناتها. وخديت لها هذايا jaune، bon مكمش وكل خاطر غسلته لبستو غسلتو، الاخرين مازال ما لبستهمش. Donc هكايا jaune simple محلاه، معناتها يمشي مع كل شيء. هذوما من عند Zara هكا. حبيت ناخذ لها صبابط وقتها وكل عجبوني على الاخر، اما من بعد كي جيت تشوف معناها rapport qualité prix لقيتهم غاليين، معناتها سنيد 70 حاجة كيكا، وحتى عجبوني وقتها زوزو j'ai pas trouvé la taille. Voilà، donc من بعد باش نوريكم هذوما من عند زين، خديتهم خلاعي للصيف زاده كيف كيف، هذوما 2 3 ans. خديتهم للصيف خاطر في الصيف تسخن برشا في تونس، وليليا معناها نحبها تبدا مفرهده. هذوما ياسر ياسر خفاف، coton تاعهم vraiment حسيو طيارة يبرد على الاخر. خديت لها زوز، لقيت فيهم promotion 60%، يوليو ب 5000 الواحد، ما نعرفش est-ce que مازالوا موجودين والا لا. من بعد باش نمشيو ل Kiabi. Donc مشيت ل Kiabi عندي شهر ظهر لي à peu près. مشيت Kiabi خديت لها bon des bodys، هذوما عرفتهم كي يبداو خمسة هذوما. استنى نشوف السوم، استنى نشوف السوم. هذوما 2 ans انا خديتهم خاطر ما لقيتش زاده كيف كيف. هذوما ب 24 دينار، donc هما خمسة و 24 دينار. تعجبني ال qualité تاع Kiabi، عندهم coton تحفون، donc هذاك علاش خديتهم. حبيت حاجة جديده، حاجة معناها نجم نلبسها كي نخرجوا كي نمشيو باش بحذا عباد وكل شيء. خديت زاده من عند Kiabi ال cape de bain هذيا ب 35. Donc ليلي ما عندهاش cape de bain سني، surtout هكا مع البحر وال piscine وحتى les douches وكل شيء، وليت خديت لها هذيا، donc blanc محلاه عجبني صغرون، والشابو نتاعو فيها قطوسه هكايا. فما plusieurs couleurs وفما plusieurs tailles، انا خدت لها هذايا taille نتاعو 2 ans، bah ça va، معناتها c'est suffisant، جاني باهي. ومن Kiabi زادا خديت لها bikini. Voilà، donc bikini هذايا ب 35 دينار خديتهولها. استنى نحلو نوريهولكم بالكدا. Donc هذايا الفوقاني محلاه حصيلو جدا، لقيتو ياسر ياسر mignon. فما برشا des modèles نتاع مايوات في Kiabi. هذايا الباء بالفولونيت عجبني ال couleur عجبتني وكل شيء. هي عندها مايو نتاع مناول وحبيت نزيد ناخذ لها بيكيني، زدت خديت لها مايو زاد اخر. من عند Decathlon. Donc Decathlon زاد عنده حاجات محليهم، tout ce qui est شلايك وسنادل تاع بحر وهذوك الحكايات ياسر تحفونين عنده، ماهمش غاليين جمله. Donc خديت له هذايا مايو تبدل بيه، taille نتاعو 2 ans، taille نتاعو 2 ans زايده ويجيها مريقل كهو. Donc الحوايج هذوكم هما. باش نوريكم شوية des accessoires وصبابط اللي خديتهم لها dernièrement. Donc déjà باش نوريكم شليكه هذيا يا محلاها، خديتها لها ماما من نابل. هذه خديتها لها من بوتيك اسمها ايميريو. Donc جماعة نابل c'est sûr يعرفوها. عجبتني على خاطرها très souple على الاخر، معناها même si plastique souple على الاخر. هذه نتاع بحر، piscine، كي تبدا الدنيا مبلوله ساعات تلقاني انا مثلا سايق في البركون وهي وحدايا، ياسر pratique. واللي عجبني فيها c'est que شليكه كي تحط ساقها تلصق ساقها، معناتها ما تبقاش تتنحى لها، خاطر من داخل ما عادش كيفاش حاسيلو تكبش في الساق من داخل. عجبتني على الاخر. وسومها والله ما نعرفش سومها قداش، mais en tout cas محلاها عجبتني. ليليا تو عمرها presque 2 ans وهذه 24، حتى 24 وجاتها مريقله، خاطر شلاكه ماذا بيك تبدا كبيرة شويه، معناتها مش كيما صباط. والصبابط هذوما donc des baskets خديتهم من عند LC Waikiki. مشيت الجمعة اللي فاتت حاسيلو، هذوما اخر حاجة شريتهم لها من عند LC Waikiki، pointure 24. خديته كبير شوية خاطر مانيش باش نلبسوها في الصيف برشا، مانيش باش نلبسوها في الصيف en fait، على خاطر الدنيا سخونه. Je préfère نخليها في صنديل وفي شلاكه، وهذايا نخليه لل rentrée، donc septembre octobre هكاك يجي قدها قد قد. ماهوش غالي هذايا ب 35. عجبني فيه هكا un cœur على الجنب ومن هنا هكا doré. Bon les tailles هذي اخر كعبه 24. انا خديتها عندي توا اقل من جمعه، ما نعرفش معناتها est-ce que مازالوا les tailles والا لا، mais en tout cas في حاجات تحفوني en ce qui concerne الصبابط وكل شيء. وصبات الاخر اللي هو صبات العيد، اخر حاجة خديته لها لما حالة عندي مده معناها ملي خديته. هذايا من تونيزيا ما كيف كيف من هذيك جوزيبو، ما عرفتش تعرفوا هاشي في ال premier étage، تبيع صبابط صغار وكبار. تعجبني خاطرها تعمل صبابط كبير و معناتها ça va مرتاحين. لما حالة ما فيهاش ياسر des modèles، معناها صعيب باش تلقى حاجة في الصغار. في الكبار فيها برشا des modèles، اما في الصغار ما تلقاش ديما هكا des modèles. Bref انا خدت لها صندال هدايا للعيد، زاد ما لبستوش خبيته لها. خديت pointure 23، هي تويكا 23، خاطر خديته لها للصيف السنة باش تشبع بيه في الصيف هدايا. Donc هذايا cuir، كله en cuir، فيه قربيطه هكايا doré ولونه rose ومحلاه، معناتها مرتاح وكل شيء. هذايا سوم نسيتو، اما ماهوش رخيص هذايا خاطرو cuir وكل شيء، هوني في 90 حاجة كيف ما نكير كها. وهذوك هما الصبابط. Donc sinon les accessoires شنو خدت لها؟ انا خدت لها من عند زيبي زاد كيف كيف في تونيزيا مول. زيبي هذايا خدت لها هذايا شكلو فيه في قربيطه rose حليه، عجبني على الاخر. وخديت لها هذوما للعيد زاده شكيكلات صغيرونات doré، خاطر هي الروبه اللي باش تلبسها نتاع العيد فيها doré. Donc روبتها نتاع العيد ما شريتهاليش السنة خاطر شريتها عام ناول وما لبستهاش عام جمله، وكي قصتها نلقاها تجي قدها حسيت يا اخي قلت نخليها لها من غير ما نقعد نعاود نمشي السنه، خليها تلبسها au moins تشبع فيها. Bon باش نوريكم quand même الروبه نتاع العيد اللي هي خديتها عام ناول، juste pour avoir une idée منين خديتها. خديتها من عند اوركسترا، c'est sûr تعرفوها اوركسترا نتاع سكره هاي، اما عام ناول راهو شريتها، mais juste pour vous montrer un peu عندهم des modèles ياسر تحفونين في حوايج الصغار. و une petite remarque، اوركسترا اسومها غاليين بالقدا معناها، mais par contre عاملين voilà une carte اللي تاخذها مرة في العام وتولي كيف تاخذها هي ب 75 سنه، كانت ب 60 ولا ب 75، كيف تاخذها تولي تشري عام كامل tout à 50% وفي les soldes tout à 70%. Donc vraiment طياره. انا خديتها وقتها بالكارت هذيا، يظهر لي هي كانت ب 90 ولا حاجة هكا، وانا خديتها 35 ولا 30، معناها vraiment très bien. معناها كيف تعمل الكارت تولي تنجم تشري بالكدا surtout في ال solde. انا سنة ما عملتهاش ال carte، mais عمناول عملتها وشريت منها برشا برشا حاجات. Donc voilà juste voilà une petite parenthèse باش نحكي لكم على ال carte، comme ça كان ما خديتوش حوايج تنجموا تمشيو تعملوا طله. Et c'est tout. هذوك هما الحوايج، un mini haul ما فيهوش برشا حاجات، mais juste je voulais les partager معاكم. J'espère اللي عطيتكم quelques idées منين تمشيو تشريو. وتوا نقول لكم bye bye وعيدكم مبروك. قول عيدكم مبروك. قول ciao ciao. Ciao. Ciao ciao.